اهلا وسهلا بكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو، وان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. قبل ما تدخلوا تتفرجوا لازم تعاونوني باللايكات والاشتراك وتفعيل الجرس البنات باش نطلعوا شوية القناة تاعنا. الا كنتوا طلعتوا القناة تاعي شوية راني نحط لكم فيديوهات كل يوم كل يوم ان شاء الله باذن الله في شهر رمضان ان شاء الله يا ربي، ونشارك معكم حتى التحضيرات رمضان المبارك. هنايا كما كنتوا تشوفوا معايا، parce que كاين شي بعض الناس كانوا يقولوا لي باللي ما تقوليش الشيرات، قالوا لي ماهمش يتفرجوا عليك غير الشيرات، وهذه اللي كتقوليها هي راها عارفه روحها ليها هي شكون. وعادي نوجه لها هذه الرسالة من هذا الفيديو. كش بغاتني نقول الشيرات، mais ما نقولش الشيرات، شتا نقول الرجال، نقول الشاشره، c'est normal راني نقول الشيرات. ما تعرفوش باللي بواحد الحاجة كاين واحد الحاجة البنات، la plupart يشوفوا هادو الفيديوهات وهادو الروتينات، la plupart غير حنا النساء، ماشي الرجال يشوفوا هادو الروتينات تاع النساء. اللي راها معايا تخلي لي commentaire وديري ال like وتدخل تكومونتيني اللي راها معايا في هاد الهضرة. voilà، المهم انا هذه هي هضرتي، اللي عجبها الحال يدخل يتفرج، الف الف مرحبا ومرحبا، واللي ما عجبش الحال ما يتفرجش عليا tout simplement. ماني دايرة حتى السيف لو شي واحد ولا شي وحده ونقوم بالسيف اتفرجوا عليا. voilà tout simplement. voilà، من هذا النهار تاع اليوم نزيد نقول لكم الشيرات، نقول الشيرات والشيرات، وكي قالت الشابة ورده واعطيه، انا نقول الشيرات. voilà هذه هي. المهم البنات كما كنتوا تشوفوا هنايا داروا عندنا هنايا في البلاصة المنطقة اللي نسكن فيها انا هنا في فرنسا، داروا عندنا liquidation 70%. كاين شي سوقاش فيه 70% كما كنتوا تشوفوا معايا هنا، كاين اللي فيه 40% وكاين اللي فيه 30%، ça dépend الكسوة اللي دايرينها. غادي نشارك معكم كاع حباباتي وتشوفوا شراني دايرة شاشيت لولادي. المهم البنات غادي نقول لكم واحد الثمن اللي طاح لنا حاجة تاع rien du tout، قسما بالله علي العظيم c'est un truc de fou والله العظيم. كي انا كي ولادي هبلنا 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 في الكسوة في الماركة. انا صراحة انا انسانه طبيعية عادية، انا ماشي من نوع الناس اللي يلبس الماركة، زعما نقول لكم لا واو نلبس الماركة، انا ما يهمنيش، انا المهم لابسه والحمد لله. بس عندي الراجل تاعي ولادي حاجة مهبوله بنات في القش تاع الماركة، يبغوا الماركة، سموهم يلبسوا الماركة ولا ما كانتش ماركة كاع ما يسمعوش بها. voilà، ونوجه واحد التحية ونوجه واحد الشكر كبير كبير بزاف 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 لحباباتي زوج، ربي يحفظهم وربي يكثر من امثالهم ان شاء الله، اللي هما مساكين قالوا لي على liquidation تاع 100% des marques. رسلوا لي في ال message بطبيعة الحال، نقول لهم صحيتو بزاف وشكرا بزاف، شكر كبير كبير كبير. Je crois راهم عارفين راهم تاني هما شكون. voilà، ولا ما كانوش شافوا هذا الفيديو نبارطاجيه لكم حباباتي باش تشوفوا رواحكم باللي راني قدمت لكم الشكر كبير. ما غير بنتي شافت في الانترنت داني liquidation في 100% des marques، شافتها كي اليوم والغدوه داروا بداو. بصح انايا حباباتي اللي قالوا لي à l'avance ب 3 jours je crois ولا ب 2 jours، والله ما عقلت، هكا 3 jours 2 jours، ما ديروش عليا البنات. المهم غادي نبدا هنايا نبدا لكم بروحي انا ششريت. انا الصراحة البنات ما لقيتش les pantalons قدي صراحة، la taille 44 ما لقيتش، راني ندير la taille 44 بنات، vraiment راني ديباسيت واحد الحساب في الوزن تاعي، لازمني ندير sport. انايا المشكل تاعي ال sport ندير ونحبس، نتمشى ونحبس، نتمشى ونحبس، وهي normalement قال لي الطبيب ما لازمش تحبسي، قال لي لازم تكونتيني في ال sport تاعك. راني ندير 44 la taille صراحة. و les pantalons البنات ما لقيتش la taille 44، لقيت غير 27، 38، ما لقيتش la taille تاعي الكبير كبير فيهم، لقيت la taille 40. غاضني واحد السروال هبلت عليه، دخلت même عمت ودخلت la cabine وقسته وجاني صغير، معليش كلشي بالمكتوب. المهم البنات نشارك معكم هذا اللي خلاني بالعقل وخلاني وهبلني هذا السروال vraiment. يلتبس، ماشي غير obligé حتى من ديرو sport، يلتبس ديرو sport ولا ما ديروش sport، يلتبس زعما في كل الاخر. هذا la taille M، tu vois راكم تشوفوا معايا. بصح والله ما على باليش شحال خلصته. مع انا خلصت parce que انايا كيفاش صرالي، انا رحت انا وولدي الكبير وراجلي، شريت وعاود تاني وليت في نهاري واحدة، وعاود وليت تانيك رفدت تاني باش قارحت البتي جات عندي تاني باش زدت رفدت ce qui fait دوك. ومن بعد نقول لكم الثمن تاع كلشي شحال جاتني. ورفدت هذا تاني يلتبس la taille تاعي و la taille تاع بنتي. هذا la marque Fila كيما راكم تشوفوا هنايا Fila البنات، هنايا عند الرجلين هنا، شفتوا شباب دافي مقطن زعما vraiment. الكتان تاعه شباب تاع مشتاكم تعرفوا هنايا فرنسا فيها البرد بزاف. هذا تاني ها دايرين 50% tu vois هنايا. وشحال كان يدير؟ ها هو الثمن تاعه شحال كان يدير البنات. Voilà. وشريت هذا التيكو تاني اللي هبلت عليه، عجبني la taille تاني رفدته تاني دايرينه 40%، والثمن تاع درت ديته XL، جاني شوية كبير mais معليش، قلت معليش هذا زعما. هاد الثمن تاعه شحال كان يدير البنات؟ Voilà غادي نحلها لكم تشوفوا شباب بزاف البنات، وزعما و qualité واعرة ما نحكي لكمش والله vraiment. La marque Pima كيما كنتو تشوفوا هنايا، هاولا في الليدي كيفاش داير مقطن، جاي الاخر تاعه متين زعما solide هو البنات، وجايب la capuche تاعه هنايا. Voilà فيه الجيوبه تاعه هنايا، وتاني جيب تاني منه. Voilà هادو اللي شفنا وريتهم لكم، نديرهم لنا à côté باش نعرفوا حيشه وريت. هذا بالاخ هذا اللي وريت لكم تاعي، راكم معايا هنايا. نرجع لولدي نصر الدين. نصر الدين شريت له هذا الشورت اديداس كما كنتو تشوفوا معايا هنا. Ouais، هذا ال ticket تاعه قلعه، والله ما عبيش شحال كان يدير، ما عقلتش. ال ticket قلعه، ticket قلعه تاعنا، نقلع قلعه نصر الدين البارح. Voilà ونرجع هنايا لولدي الصغير. ولدي الصغير اللي هو اللي ولدي الصغير شكون هو؟ تعرفوه شكون هو؟ ادم. Oui c'est vrai، دوك نوريك نصر الدين، نوريكم ال basket تاعه. C'est vrai ال basket تاعه لا نوريكم بال زعما اديداس تاعه شرا هادي. Voilà هادي شحال كتدير؟ وراه كتدي 80 اورو، ودارينها شحال منها والله ما على بالي شحال كانوا دايرينها، ما عقلتش الثمن تاعها شحال خلصها. طاحت واقيلا 60 اورو هكا ولا ما على باليش، والله ما على باليش شحال طاحت، واقيلا 60 اورو البنات، ما على باليش parce que التيكيات ولا يقلعوهم وكلشي، ما عقلتش. المهم هذه نصر الدين شريتها. ونزيدكم حاجة، ونصر الدين ودي ما كاش معانا، لا عيطنا له في السناب ونورضوا له est-ce que هادي ولا هادي، راكم تعرفوا تاع ضربك والله. وهادي تاع ادم. Voilà هادي تاني دايرها 70%، كانت دي 65 اورو، الثمن تاعها ها هو. L'âge 7 8، انا ودي عنده 6، شريت له 7 8، جاته شوية كبيرة من داك، هو ضعيف بزاف ولدي. Voilà وجبت له هذا السروال تاني، هادوش اختارهم له خوه الكبير، هو اللي اختارهم له. Voilà normalement عنده فيه voilà 70% كدي 50 اورو و 70%، نتوما ديروا حساب، والله ما عقلتش شحال كتطيح. Voilà البنات. وهنايا كما قلت لكم كانت 70% و خلص كتدي 50 اورو وهي دايرها 70% ثاني. هذا ce qui fait deux تاع les pantalons، هذا وهذا. Voilà Marseille et Adidas. Voilà وهذا ثاني، هذا جبته له شوية كبير عليه، قلت له معليش يقعد لك العام الجاي ان شاء الله كتب الله. تيجا اصلا ادم عنده problème مع السراويل اللي يقطعهم في les jambes في الركابي. هذا ثاني والله ال ticket تاعه والله ما عقلت ال ticket كاين ولا ما كانش. Non, il a arraché. ها باينة arraché قلعه، ما علينا. Voilà وتيجا كنت شريت له اديداس ادم، راني وريتها شاركتها معاكم في الفيديو داك اللي فات. Voilà وهذا التيكو راجلي شراه لواحد صاحبه للبلاد، شراه له، حليت نوريه لهم. Voilà, Puma, voilà. والله ما على باليش شحال كان يدير البنات. العالم الله، والله ما عرفت prix تاعه شحال كان يدير. هذا ال ticket حاجة قلعه ادم قطعه تاني نعقل. Voilà. Manchester City, la marque. ايوا، وهذا تاع بنتي تاني، شرات كولون خوت تاعي. قالت لي maman علاش ما شريتيش؟ علاه شرينا انا وياك كيف كيف؟ قالت لي كون شري، كون قلتي لي بلي شريتي كيما هكا، قالت لي كديت موديل واحد اخر. هي في الحقيقة عندها الحق. ومن بعد كي خممت بعد قلت لها لا، la taille تاعي وتاعك c'est pas pareil. ومن بعد finalement قالت لي maman ديتي تيا la taille M، هو انا هي تي جات انا ديت M، تي ديتي S، c'est pas pareil la taille, tu vois. Ah bon, j'ai pris Ben oui. S. S, regarde, S. Ah oui, je pensais que c'était M. S ديتي. ابا قلت لها ما تلبسي معايا ما نلبس معاك، كل واحد وقشه وكل واحد وصوالحه. Voilà، هذه هي وشراتها بها بالفيسا. حليها لهم تشوفي. Voilà, Adidas assorti مع الكولا تاعها. Et la veste, je crois que je l'ai pris 35 euros, je crois. والله ما عقلت كي قلعتو التيكيات. 35, 40, je crois que je l'ai pris. Voilà، وشرات هذا ال doudoune، هبلني vraiment، هبلني الشباب، هبلني هبلني شباب، عجبني بزاف. Voilà. Là, non. Ici. Marque Champion. Voilà، شباب هذا ال manteau ال doudoune هذا شباب بزاف. Et il est doux, il est léger, il est Oui. pas. Oui. هنايا في la capuche كيما كنت تشوفوا معايا فيه لاستيك. قلت لها هذا لا بغى الحمى زعما بدا شوية زعما. Ouais, il fait frais quand même. بصح quand même البرد مع الصباح البنات باقية تلبسها السنة وتلبسها عام الجاي وتلبسها، vraiment شابه عجبتني. قلت لها تسيبيها. Voilà, en plus التاليه. Voilà، وهنايا راجلي شرا هذا ال doudoune تاني، حليتو، شرا هذا ال doudoune. Voilà، ها كبا يدي وحده فيها ال orange منها هكا. قلت له لا ما جاياش، قلت له تدي orange تولي تفلاشي من بعيدة، قلت له ديها noir. حنايا ال noir، انا نبغي ال noir، عزيز عليا ال noir. Voilà، هذه هي. وشرا معاها، الله اكبر طيحت كل شيء انا البنات راكم في السمع. وهنايا اشرا تاني هادي تاني، شرا هذا. هذا قال لي نلبسه خطره، قال لي نعطيه نص دي parce que شوية صغير عليه، ما شافش la taille وقيلا كان مقلق ولا ما نعرف. Voilà ال doudoune. Oui, là et là-bas. Voilà، شرا تاني هادي. C'est quoi comme taille? La taille M. Voilà، التيكيات كي تقلعوا التيكيات ما نقدش نعرف، قلت لكم. وشرا هاد الاديداس، الاديداس تاعه وراها هادي اديداس تاعه البنات. Ah, il y a l'étiquette là ici. Voilà، ها كتدي 60. كدي 60 اورو. كدي قريب 100 اورو البنات. 90 moins 50%. وداروها 50%. Voilà. La taille M. Voilà، وشرا هاد الاديداس البنات. تيجا كانت عندها اديداس مع عملي فات شرا تيجا اديداس باقيت لها جديدة، وزاد شرا وحده كيما هكا. كنت تعرفوا الرجال يبغوا يبدلوا، انا راجل عزيز عليه هكاك la marque وكاع. وهذه الاديداس تاع بنتي اللي شراتها تاني la marque Nike كيما كنتو تشوفوا معايا هنا. Voilà، وانا يا البنات بغيت نشري اديداس، لقيتها التالية la marque Adidas شابه عجبتني بزاف، بصح لقيت انا ندير la pointure 38، 38 ديشان، ولقيتها دير هي 38 et demi. Ce qui fait كي قستها البنات ما مع les chaussettes جاتني كي شغل كراعي يخرج، اعزكم الله البنات، ولا كراعي يخرج كي نتمشى كي شغل تنخص لي مرضى. هذا انينيت ما ديتهاش حطيتها، ما غير قلت للقاوري يديرها لي مسكي à côté، mais décidé من بعد ما نقدش نروح نجيبها parce que جاتني شوية كبيرة. Voilà، هذه هي البنات. 140 le prix, je crois elle était moins 30% ou 40. Voilà. Et là, 30% de pris 50 euros, moins 30%, je l'ai pour 35 euros, je crois, je l'ai pris 35. Voilà. هذه هي. وولدي الكبير تاني طاحت له 100 اورو تاع قش وحده بوحده، هذا بلا هذا الشيء طاحت له 100 اورو. دا فيستا doudoune كي تعبو كيما هذه اللي وريتها لكم هذه، ودا تريكو هنايا، تيشورت هنايا، ودا السروه تاع الجين كحل، ودا شورت. تاع صيف، c'est tout، الشورت هكاك صغير هكا تاع بحر هكا يقدر يبحر به، طاحت له 100 اورو. وحنايا البنات en tout كاع بتاع البارح اللي شريتو بهادو طاحت لنا en tout كاع البنات 500 اورو مريقله، 500 اورو مخيطه البنات. Toi et moi, on en avait pour 200 et quelques. Voilà, oui. 240. Déjà كنت voilà، كنت رحت انايا، قلت لكم قبل ما نقارع لبنتي، كنت رحت انا وراجلي وولدي الكبير، رحت انا بوحدنا، خلصنا 235 اورو. وعاود وليت وجات بنتي mais قرحت لها، خرجت من 16 تاعها تاع السبيطار وجات عندي البنات ل 100% des marques ال magasin. كي رفدت صوالحها هادوك، زدت رفدت انا تانيك هذاك ال tricot Puma اللي شاركته معاكم. Pourtant Adidas قلت لكم حطيتها à côté parce que قعدت نقول نديها ما نديهاش parce que جاتني قلت لكم كبيره. طاحت لي تاني 200 euros، ce qui fait en tout كاع بيهم بلاخ واحد 500 اورو البنات. Voilà، بضحكه راحت. زعما on a fait plaisir لوليداتنا ولرواحنا، واحد هكا يفرح روحه، و surtout ما شريتش القش تاع اللي يندم عليه الحال. C'est normal، عادي يلبسوه ولادي و même انا عادي نلبسه، هذه اكيد. Déjà هذيك اللي نقعدو نقارعو الصوب تاع الصيف، حنا عندنا هادو les marques البنات اللي نشروهم حنايا هادو، نقارعو غير من ال solde، ال solde نشروهم حنا، ماشي كما نحتاجو نروحو نشرو بالغلا. واحد يقارع ال solde، c'est normal، اكيد ما عاديش تشري اديداس تاع 200 اورو ولا تاع 300 اورو ولا تاع 180 euros، ça coûte cher البنات، tu vois. مع راكم تعرفوا العيشة غلات هنا في فرنسا بزاف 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 بزاف، كلشي غلا، ravitaillement، الواي، تريسينتي، كلشي طلع، حتى حاجة ما راها رخيصه. اما كي جات هذه l'occasion كيما هكا profitينا، اللي خاصها شي حاجة راح دار عليها الهجوم. بقيت غير انا في الحق في les pantalons، قلت ان شاء الله حتى من بعد نروح ال magasin New Yorker ولا je sais pas انايا. Ils ont mis quelque chose. Voilà، نشري السراوي parce que خاصيني vraiment السراوي البنات، والسراوي البارح اللي شفتهم vraiment والله لا عجبوني بزاف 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 بزاف، mais الله غالب ما لقيتش la taille تاعي مع الاسف. معليش، c'est pas grave، المهم ولادي لقاو اللي تساعدهم، ça fait plaisir، هذه هي. المهم البنات كما كنتو تشوفوا ما بغيتش قلت نطلع عليكم طله خفيفه، راكم تعرفوا خير من ما تشوفونيش كاع. Voilà، هذه هي، و الى كان شي حاجة ولا نزيد نشاركها مع البنات مع خواتاتي اللي قالت لك ما تقوليش البنات قولي غير البنات. اكيد نقول البنات، bien sûr نقول البنات، وربي يخلي لي البنات اللي راهم يتفرجوا عليا. و بالك je sais pas الا نعاود نزيد نvloguي معكم شي حاجة ولا بالك هنا نختم معكم الفيديو. المهم نتلاقاو من بعد البنات. D'accord. Ah, il bug. T'arrives à coller ou tu veux que je colle? C'est bon? Ok, ouais. Passe son gâteau. Ouais, vers là-bas. T'inquiète, Cache le trou avec le Happy Birthday, Ibtissam. Le trou, ouais, je voulais faire ça moi aussi, mais comme ça. Comme ça, ouais. Tu viens, Eden? On chante joyeux anniversaire à maman. Viens, viens. Nasro, décale la chaise et tu souffles avec maman. Oula, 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 oula. Attends. Crois. Souffle pas, maman. Allez. Allez, souffle. 1, 2, 3, c'est parti. C'est bon, je souffle. Ouais. À tes 100 ans, Inch'Allah. Inch'Allah. Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away. We were golden. Voilà البنات، هنا دوك غادي نخرج. بسم الله وتوكلنا على الله. Voilà البنات، هنايا غادي نخرج، بسم الله، parce que عطانا rendez-vous 14h30، 2:30. Donc انا هنا غادي نهود، راجلي هود راح يدي ادم يوصله l'école، وانايا قلت له نهود تلقاني، قلت له في l'auto تحت. Voilà البنات، وهانتوما معايا. Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away. We were golden, turning blue. I thought you could see it too. Through our hands it slipped. Voilà، بسم الله، ايوا voilà، بسم الله، بسم الله يا ربي. شو هذا ال sac هنايا حطه لي هنا. خصني نلصق ال portable هنايا باش نشارك معكم كل شيء. Bordel راه هنايا البنات. Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away. We were golden, turning blue. I thought you could see it too. Through our hands it slipped away. We were never here to stay. We were so wild and free. We were just kids in love. I gave you the best of me. And all I was asking of you was to never break it. Every night I spend with you, hoping you could feel it too. Don't you? Voilà البنات، وهنايا علاش قلت نقول لكم عندي rendez-vous. هنايا جيت انا وراجلي visitينا واحد l'appartement، ما على باليش الا كانت من نصيبنا حنا ولا من نصيب الناس اللي visitاوها قبلنا. Donc هنا البنات، حنا كل واحد وش كاتب له ربي. انا quand même جيت انا وراجلي. انا صراحه البنات ماشي متحمسه، الا عطاوها لي ليها وفي الخير، ولا ما عطاوهاناش ليها وفي الخير، زعما ماشي متحمسه. Voilà، وهنا غادي نديكم معايا البنات للسينما. هذا النهار الزاوج داتني فيه بنتي للسينما، قالت لي maman علاش pourquoi pas تخرجي معايا نروحوا للسينما. علاش رحت معاها انا السينما البنات؟ عندي فهمكم، parce que الفيلم هذا اللي خرج جديد زعما داروا عليه succès، كان بزاف الناس وكانوا الغاشي بواحد الطريقة ما تامنوش عقلكم. وهذا الفيلم كان عادي يبدا على 8. علاش بدا على 8؟ جا هكا بدا على 8، وانا بنتي بوها دايرها ممنوع تخرج تتفرج في السينما على 8 وتكمل الفيلم على 10. Alors كنت مضطرة obligée نروح معاها، وخرجت معاها و vraiment ça fait grand plaisir، درت plaisir تاع بنتي وحتى انا فوجت شوية معاها شوية. وتان مول الغاشي بزاف برا البنات، كان الفيلم بدا ودخلنا شوية retard، قعدنا نجو في ال couloir باش نلحقوا الصاله. زعما vraiment كاين البلاص، بصح الصاله كانت معمره، كانت vraiment blindée. بزاف les salles. السينما كاين واحد كاع في السينما. حاسبه غير صاله وحده.